السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة الناس بتقول في صوت رهيب في ماكينة الأوفر اللي احنا شايفينها دي، صوت احتكاك حديد. فعايزين يعني نحر زي ما احنا ما بنقول على حاجة بتنحر كده مش طبيعية. طبعا لازم نركز على طول وندور على الصوت. طبعا بحثنا هنا عند الإبرة ما لقيناش حاجة، ولقينا الإبرة بتنزل تمام. فبنلاحظ إن الصوت هنا كده عند السير في ناحية الكوبلين اللي هنا ده. فلما بصينا تحت لقينا اللي جنب الكوبلين ده السير. طيب السير ده جاي منين؟ السير ده جاي من الموتور من تحت. يبقى هنشوف صوت النحر ده جاي منين. ننزل نبص على الموتور كده. طبعا لما بصينا حضراتكم على الموتور هنا يعني عشان صوت النحر اللي موجود في الماكينة اللي بيخوف ده، يعني ممكن يكون نقص زيت ولا حاجة، بس الصوت مش في المكنة نفسها، لا ده الصوت هنا بيبقى موجود هنا زي ما قلنا فوق. ففوق يعني مرتبط بإيه؟ بالسير والكوبلين اللي موجود هنا ده. فعلى طول بصينا على الموتور وعلى تثبيت الموتور اللي هي ايه المسمارين المسمار اللي هنا اللي ماسك ده مسمار مهم جدا جدا طبعا في الموتور. ولقينا ان الصامولة يعني فعلا فك شوية. لازم صامولة مع صامولة يعني لازم نكنترهم على بعض، يعني نربطهم على بعض. يعني دي تتربط على جسم الموتور ودي تتربط لفوق على جسم الموتور. في طبعا وردة جروفر هنا ايه لازم تبقى الوردة ديت ايه يعني مربوطة تمام. هنجيب المفاتيح، يعني لازم أن يكون عندنا مفاتيح ونبتدي نربط اللي تحت الأول عشان الصوت دوت ايه يروح، عشان ما حدش يشتكي من الصوت والناس بتبقى خايفة من الاصوات ديت. نروح رابطين طبعا الربط زي ما انتم شايفين من الصامولة اهو ناحية ايدي اليمين كده ايه تقل معايا ايه الربط بالمفتاح 18 تمام. اجي فوق بقى ايه ناحية الشمال من الصامولة. هو ده الكونتر اللي احنا بنقول عليه، بنكنترهم على بعض، يعني بنكنتر الصامولتين عشان الموتور يكون ايه ماسك نفسه تمام زي الحديد. طبعا ايه هنلاحظ بعد كده ان شاء الله ان الصوت ده مش موجود نهائي. يبقى لازم نشيك على الموتور دوت ونشوف المسمارين دول او المسمار ده والصامولتين دول مربوطين تمام ولا ايه، ولا هم سايبين. لو سايبين اي حاجه سايبه تعمل لنا الصوت اللي كنا سامعينه هنا والناس خايفه منه. ولو عجبكم الكلام ده ان شاء الله ما تنسوش تشتركوا معانا في القناه وتدونا اعجاب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.